على كل حال خلينا نروح نسمع التصريحات المختلفة لكولر، لأن بيكون مهم جدا إن احنا كريم كمان نشوف تصريحات كولر بعد كل مباراة سواء أنت فايز فيها أو متعادل. خلينا نروح نسمع. Gut, wir sind froh, haben hier uns qualifiziert für die nächste Runde. Ich denke, wir haben sicher mehr für das Spiel gemacht. Haben gerade auch erste Halbzeit Möglichkeiten, haben zweite Halbzeit auch noch Möglichkeiten, haben einen Meter noch verschossen. Und dann kann es aber natürlich auch in so einem Spiel anders ausgehen, dass dann plötzlich der. Dass dann plötzlich der Gegner mit einem Schuss oder mit einem Standard dann eine Chance bekommt und ein Tor fangen kann. Das ist nicht passiert. Wir haben das zweite noch gemacht und war dann okay. احنا السؤال طبعا بالتأهل للدور الثاني في الكاس، كان ممكن النتيجة تبقى شكلها المفروض أحسن من كده، يعني كان في يعني النتيجة ممكن أو نتيجة المباراة كان المفروض شكلها يبقى أفضل تبعا للنتائج للفرص اللي جات لنا. الشوط الأولاني جات لنا فرص كتير قوي، الشوط الثاني برضه فرص كتير جدا بنضيع كتير. في الاخر في الماتشات اللي زي دي كمان بيبقى في خطوره ان انت ممكن تاخد جون بهجمه مرتده يقلب لك الماتش ويعقربه، فاحنا كنا زي ما يكون من صعب الماتش علينا شويه، بس جبنا جون ثاني وكسبنا 2-0 وخلاص. Nein, wir haben noch keinen verpflichtet. Es ist aber so, dass wir nach wie vor dran sind. Wir haben dran sind. Wir haben da ja auch noch Zeit und wir müssen noch ein bisschen geduldig bleiben. احنا لسه ما انهيناش صفقة المهاجم، لسه بنشوف ومستمرين في الموضوع، وان شاء الله عندنا وقت لسه ان احنا نخلص الموضوع. الجمهور بيتكلم كتير والصحفيين على موضوع تأخير التغييرات بتاعي ده، وانا شايفه موضوع غريب جدا، لان هو كل ماتش ليه ظروفه. من ناحية انا ببقى واثق في التشكيل والفرقة اللي انا منزلها، واثق في امكانياتهم واثق ان هم يقدروا يرجعوا، دي حاجة. الحاجة التانية هو مش تغيير للتغيير، ومش تغيير وخلاص في الوقت المعين، هي التغيير لما بلاقي ان انا عايز اغير حاجة تكتيكية، في حاجة شايفها ما بتتعملش كويس، نبهت أكتر من مرة عليها، فببدأ أدي اللعيب فرصة اتنين أبدأ أغيره، فالتغيير مش محطوط له ساعة لازم أغير فيها بالدقيقة، ولا كمان لازم أغير أصلا. كمان أنا عندي ثقة كبيرة جدا في اللعيبة اللي قاعدة بره، يعني مش مثلا بثق في دول أكتر من دول، لأ، أنا بثق في المجموعة اللي بره، وهي العملية زي ما أنتم شفتوا في الموسم كله أنا بدور كتير وكله بيلعب وكله ده مره بيبدا ده مره بيبدا، فانا عندي ثقه في الاثنين اللي بره واللي جوه، عندي ثقه في القايمه كلها لغايه لما بيخرج من الفريق، وساعتها بتمنى له التوفيق في النادي الجديد، لكن طول ما هو بيلعب جوه النادي الاهلي فانا عندي ثقه في كل لعيب جوه وبره. مش بكتب بس الحاجات دي في الورقه، انا بكتب مثلا التغييرات بتاعتنا وبتاعت المنافس، بكتب الكروت الصفراء بتاعتنا، بدون ملحوظات في المباراه لاني بكتبها بعد كده في الكمبيوتر بتاعي، بسجلها بستفيد بالمعلومات دي بعد كده في حاجات ثانيه، لكن ممكن من حين لاخر ادون حاجه ابقى شايف ان احنا ممكن نتكلم فيها في التمرين او نعملها في التمرين، بس ده مش كتير، بس ده اللي انا بكتبه يعني. Also die, wo ich das Gefühl habe, oder jetzt auch im Training, sondern auch dann eine Trainingseinheit, bevor wir dann das letzte Spiel spielen. Und dann mit denen, wo ich das beste Gefühl habe, da werde ich sie einsetzen. Aber, ja, habe ich jetzt noch nie gehört. Also, es gibt es in Europa teilweise auch, dass der Trainer sagt, der eine spielt in der Meisterschaft, der andere spielt im Pokal, aber ich finde das kein gut. موضوع الحراسة المرمى، واحد يلعب في الدوري الاهلي يلعب في الكاس، دي يعني موجوده في اوروبا شويه او موجوده في بعض الفرق، لكن انا مش بشوفها فكره كويسه خالص ورافضها تماما. انا بختار التشكيل على حسب مين اللي بيأدي في التمرين كويس، اللي انا واثق ان انا او عندي احساس كويس ان هم دول يكسبوني النهارده، فبشوفهم في التمرين فببدا بيهم، بس ما بفكرش فكره مين اساسي ومين بديل، انا ما عنديش اصلا الفكره دي. اللعيبه انا اديتها اصلا 3 ايام اجازه، تلعب الاساسي دي كلها واخده 3 ايام اجازه، راحه سلبيه كامله، فراجعين فريش وان شاء الله نكمل بيهم الماتشين.